يستضيء به الربا، فقلوبنا تحيا بترتيل الكتاب المنتقى وعقولنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا يحب الله عز وجل، كيف لا، وهو خالقنا ورازقنا، أوجدنا من العدم. الله سبحانه وتعالى الذي سخر لنا هذا الكون بكل ما فيه خدمة لهذا الإنسان الذي خلقه على هذه الأرض وأوجده ليعمل بمنهج الله عز وجل فيها، كيف لا نحبه؟ ولكن محبة الله عز وجل ليست مجرد ادعاء. محبة الله سبحانه وتعالى لا بد أن تتمثل في واقعنا، في سلوكياتنا، في المنهج الذي أمرنا الله عز وجل به في كتابه الكريم وعلى لسان نبيه الكريم. أعظم ترجمة حقيقية لهذه المحبة في الواقع تتمثل في العبودية، ولذا حديثنا اليوم عن كنز العبودية. والعبودية هي إظهار الذل والافتقار والانكسار مع خالص المحبة لله عز وجل. ولكن قد يتساءل البعض: أليس كل الناس عبيد لله عز وجل؟ كل الناس عبيد له، ولكن عبودية بالإيجاد، بمعنى عبودية الربوبية. الله رب ونحن عبيد. حتى الكافر الذي ينكر وجود الله عز وجل أو الملحد الذي ينكر وجود الله عز وجل، حتى هؤلاء لا يستطيعون أن يخرجوا من مملكته، لا يستطيعون أن يستظلوا بظل سماء غير تلك التي أوجدها الله عز وجل، ولا على أرض غير تلك التي ذللها وسخرها، فهم عبيد شاءوا ذلك أم أبوا. ولكن العبودية التي نقصد هي عبودية الاختيار، تلك العبودية التي قال الله عز وجل عنها في كتابه الكريم في بعض الآيات: يا أيها الناس، في سورة البقرة بطبيعة الحال بالذات، يا أيها الناس، الخطاب للناس كافة، اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. هذه العبودية عبودية بالاختيار. إن شاء الإنسان أن يكون عبدا لله، مشى على طريقه، سار على منهجه، طبق ما أمره في حياته وسلوكه، فصار عبدا، ولكن عبدا بالاختيار، عبدا من نوع خاص، عبدا له درجة خاصة، له منزلة خاصة يرتقي إليها الأنبياء والصالحون. ولذا لو تأملنا في كتاب الله عز وجل لوجدنا بعض الآيات تتكلم عن كلمة عبد أو عبادي أو عبدنا بصيغة الاختصاص أو بصيغة إضافة هذه الكلمة لله عز وجل، كما في قوله: وعباد الرحمن إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. طيب، وفي سورة البقرة الله عز وجل يخاطب ويتكلم عن أفضل أنبيائه وخير الرسل وخير الخلق أجمعين، فيقول: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. سمى النبي صلى الله عليه وسلم عبدا. هذه المنزلة منزلة تشريف، منزلة تكريم، ولذا أطلقها على نبيه في العديد من السور والآيات. ففي سورة الإسراء، وهو مقام عظيم من مقامات ومنازل النبوة، نبوة محمد عليه الصلاة والسلام، قال: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وفي سورة الكهف قال: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. إذا منزلة تشريف، منزلة تشريف. ولكن هذه العبودية الكنز، هذه العبودية ذات المنزلة التشريفية الرائعة السامقة،
يستطيع المؤمن أن يترقى إليها، يستطيع الواحد منا أن يترقى فيها، ولكن كيف يمكن أن يترقى فيها؟ وهي بالفعل كنز، هي بالفعل كنز. فهي أولا توصل الإنسان إلى مرحلة تلك كالتي ذكرناها: عباد الرحمن إن عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، إلى آخر ذلك من آيات خصت بها أو هذه الفئة من العبيد من عباد الله عز وجل. إلى جانب ذلك العبودية كنز، ولكن العبودية لله التي تحرر الإنسان من العبودية والتذلل والانكسار والخضوع لكثير من القوى الموجودة في الحياة. الإنسان المؤمن حين يصبح عبدا لله، عبدا حقيقيا كتلك المنزلة التي ذكرنا، يتحرر من قضية الخوف على الرزق على سبيل المثال التي ذكرناها في لقاءات سابقة، الخوف على المستقبل، الخوف على الأجل، الخوف على الصحة، الخوف على الأولاد، من سائر المخاوف. تطمئن الروح، تسكن النفس، تهدأ، لأنه تحرر من هذه المخاوف. الإنسان يشعر فيها بعزة، لأنه لا يصبح عبدا لأحد مطلقا، لا يصبح عبدا لمنصب أو لجاه أو لمدير أو لمسؤول أو لصاحب سلطان إطلاقا، لأن العبودية فقط لله عز وجل. يخاف الله سبحانه وتعالى، ولا يرى أن أحدا من الناس يستطيع أن يضره أو ينفعه إلا بإذن الله، فيتحرر من الخوف، يصبح عزيز النفس، عزيز الروح، ثابت الخطى. ولذا من أراد عزا بلا عشيرة، ومن أراد هيبة بلا سلطان، فعليه أن ينتقل من ذل معصية الله والعبودية لغيره إلى عز طاعته وعبوديته. هناك التحرر من كل هذه القوى المختلفة. ولذا النبي عليه الصلاة والسلام أشار في حديث فقال: تعس عبد الدرهم، تعس عبد الدينار. ما لا يعبد أحد من الناس درهما أو دينارا، ولكن المراد فيها التذلل، المراد فيها الشعور بأني لا سعادة لي إلا في هذه الأموال. أخاف إذا نقص شيئا من رصيدي في البنك، أخاف على مالي، أخاف على أولادي، أخاف من كل شيء، أخاف لا أصاب بفاقة، أخاف. هذا الخوف هو نوع من العبودية، لأن العبودية كما ذكرنا معانيها رائعة ومتسعة، فيها تذلل، فيها خوف، فيها محبة، فيها انكسار، فيها انشغال القلب والخاطر. الإنسان حين يقضي ساعات الليل والنهار، وربما حتى لا ينام بالليل، يفكر في أرصدته أو في حساباته، هذا نوع من العبودية، حتى وإن لم نشعر فيها. العبودية لا تنحصر في ركوع أو سجود. أما من يتحرر ويعيش الإحساس بالعبودية لله، الشعور بعظمة الله، لا أحد يعد يساوي التفكير في هذا الأمر، لا أحد يساوي أن يفكر فيه في قضية الاهتمام برضا الله عز وجل ومرضاته. هذا لا يعني طبعا أن يعيش منعزلا عن الدنيا إطلاقا، هو جاء ليعيش ويزرع في الدنيا، ولكن يعيش بقلب متغلب على هذه المخاوف، متغلب على هذه الصعاب، ينظر نظرة عالية سامقة إلى تراب الدنيا وحطام الدنيا. قد يقع في يده، نعم، ويسعى لذلك، ولكن دون أن يجعل له محلا في قلبه وعقله وتفكيره. هكذا المؤمن عزيز شامخ. ولذا العبودية لله عز وجل تجعل الإنسان يحصل أحيانا على أشياء لا يمكن أن يحصل عليها ولا بكنوز الدنيا، فهي كنز. كيف؟ في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم مواقف عديدة، منها الموقف الذي سنذكر. لماذا؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام كما أشرنا عندما نزل عليه القرآن ترجم تعاليم القرآن في حياته، في سلوكه، لم يترك لنا تفسيرا شاملا إطلاقا، ولكن سيرته العطرة، مواقفه العظيمة كانت أعظم تفسير لكتاب الله عز وجل. فالذي يريد
أن يعرف بالفعل معاني القرآن عليه أن يعود إلى هذه السيرة الصحيحة ليتبين منها من هذه المواقف. في عهده كان هناك شخص يسمى جليبيب. جليبيب هذا رجل بسيط جدا من عامة المسلمين، لا أحد يأبه له، ولكن كان له مكانة في قلب النبي عليه الصلاة والسلام ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. كل واحد من المسلمين كان يشعر بأن له في قلبه مكانة خاصة، مكانة عظيمة. هكذا كان المعلم المؤدب المربي الذي أدبه القرآن. في يوم من الأيام أراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يخطب لجليبيب هذا، فبعث بجليبيب إلى عائلة من المسلمين لكي يخطب لجليبيب ابنته. في البداية العائلة كانوا يتوقعون أن النبي عليه الصلاة والسلام يريد أن يخطب هذه الفتاة لنفسه، فطبعا بطبيعة الحال فرحوا فرحا شديدا، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قال أريدها لجليبيب. الأب أراد أن يستشير الأم في المسألة. الأم في البداية أيضا نفس العملية، تصورت بأنها للنبي صلى الله عليه وسلم ففرحت بذلك، وحين علمت أنه يريد خطبتها لجليبيب تضايقت كثيرا. فجليبيب رجل من عامة المسلمين، وقالت للأب خطبها فلان وفلان من الناس ولم نرضى بهذه الخطبة، والآن أعطيها لجليبيب. فقالت الفتاة وكانت تستمع إلى حديث الأم والأب، الفتاة الواعية الشابة التي لم تطرف عين هذه الفتاة لحطام الدنيا، وإنما طرفت وانقادت لشيء آخر، لحديث النبي عليه الصلاة والسلام، لشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم في جليبيب، لخطبته له. فقالت والله لا أرد أمرا قاله النبي صلى الله عليه وسلم، إن كان قد رضيه لي فقد رضيت بما رضي به الله ورسوله. هكذا الفتاة الواعية الشابة التي استطاعت بكلمة واحدة وبموقف عظيم كهذا أن تصحح في أسرتها، أن تصحح تصرفا كان شائعا بين المسلمين، وربما حتى في عصرنا الحاضر أيضا متواجد. كثير من الآباء والأمهات يريدون بطبيعة الحال لبناتهم صاحب العز والشرف والحسب والنسب، شيء جميل، ولكن لا أن يكون هذا حائلا بينه وبين موقف الإيمان. المهم رضيت الفتاة ووصل الأمر إلى النبي عليه الصلاة والسلام، فدعا لها وقال اللهم صب عليها الخير صبا، صب عليها الخير ولا تجعل عيشها نكدا، ولا تجعل عيشها هذه الفتاة في نكد أو في كد وتعب. تزوجت جليبيب، وبعد فترة بسيطة ذهب جليبيب إلى غزوة من الغزوات، قاتل بشجاعة وببسالة، لم يخف أحد، كان خوف الله عز وجل في قلبه وأمام ناظره، فقتل 7 من المشركين ثم قتل. تفقده النبي عليه الصلاة والسلام وقال إني أفقد جليبيبا. تفقده النبي عليه الصلاة والسلام إلى أن وجده وهو ملقا في حفرة، فأخذه على ساعديه وجعل ساعديه الشريفة، ساعدي النبي عليه الصلاة والسلام، سريرا لجليبيب حتى وضعه في القبر وهو يترحم عليه. هذه الفتاة طبعا بطبيعة الحال أصبحت أرملة، ولكن كما يقول رواة الحديث كانت أنفق أيم في وقتها وزمانها، يعني تزوجت بعد فترة بسيطة، الكل يريد خطبتها. انتهت الحياة وانتهت أيام الدنيا، ومات جليبيب العبد المغمور الذي لم يعرفه أحد آنذاك، ولكن ترك موقفا كما تركت زوجته موقفا عظيما جدا، لسبب واحد، لا بسلطان ولا بعز ولا بمال ولا بجاه، ولكن بعز العبودية ومحض الخضوع والامتثال لله عز وجل. غدا بإذن الله نلقاكم مع كنز جديد من كنوز القرآن، والسلام عليكم.
محمد أداه نورا تستضيء به الربا، فقلوبنا تحيا بترتيل الكتاب المنتقى، وعقولنا بتدبر القرآن ترقى للذرى. فتدبر القرآن تلقى كلام ربك منتجى.